وأما القاصد فهو الجاهل. فضيلة الشيخ مولانا منير الزمان القاسمي حفظكم الله وأكرمكم في الدارين. عن فضيلة الشيخ مولانا عبد الحق عزمي رحمة الله عليه. عن فضيلة الشيخ الإسلام حسين أحمد المدني. عن فضيلة الشيخ الهند محمود الحسن الدوبندي. عن الشيخين الجليلين الكريمين عن الشيخ علامة القاسم العلوم والخيرات محمد قاسم بن لطوفي قدس سره، والشيخ علامة الفقيه العصر رشيد أحمد الجنجوهي، وهما يرويان عن العارف بالله الشيخ عبد الغني المجدد. وعن الشيخ محمد إسحاق الدهلوي ثم المكي رحمة الله عليه. وعن الشيخ سراج بن الشيخ عبد العزيز الدهلوي ثم المكي قدس سره. وعن الشيخ عبد الله مسند بن الشيخ الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم القردي قال أخبرنا والد الشيخ إبراهيم القردي قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس المنسابي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين الرملي عن الشيخ زين الدين يحيى زكريا الأنصاري قال أخبرنا الشيخ حافظ الحجة أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبو طالب عن الشيخ سراج بن حسين بن المبارك الزبدي عن الشيخ عبد العبر بن عيسى السجدي عن الشيخ عبد الرحمن مدبر الداودي عن الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد السروسي عن الشيخ محمد بن يوسف الربري عن الإمام الجليل الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردسبة الجوفي المالكي البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا وارفعنا بعلومهم وعلومكم اجمعين امين يا رب العالمين. انه قال وبه قال حدثنا احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.